شو قصته هذا؟ شو مشكلته؟ معصب. شو هيدا؟ هذا مش عم يتقلع منه؟ شو؟ لا. شو بتستعملوا هنا؟ معجون. معجون شو؟ أسنان. شو هيدا في هوا صار؟ عم بيطلع منه شي بعد؟